السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف عاملين؟ بخير مزيانين. الوغ لا جو فير اون صوص شامبينيون ان شاء الله، صوص ديال الفقيع ولا الفطر. جو بريفير الفقيع ان توكا. هاي المهم غادي نشعل بعدا على هذا على بلاك. ايوا شعليها الاخت. غادي درت شويه نتاع الزبده على ما تسخن المقله. المهم دايره شويه نتاع الزبده بور فير لي بور فير لي صوص. ا شاك فوا سي سكو جو دي سي لي زيشالوت. هنا عندي جوج نتاع لي زيشالوت، عندي هنا شويه نتاع الزبده، غندير معاها ان بتي بو دويل دوليف فريمون غير شويش. فوالا غيكون فيها خلاص دي شامبينيون هما فخي، سقيتهم نقيتهم. نديرهم بعد الملحه، لي بزار، شويش نتاع لا كريم. نورمالمون لا صوص شامبينيون ما كيدارش فيها الثومه، ايوا انا كتعجبني الثومه اسكيفي. غادي ندير واحد شويش نتاع لا بودغ داي. ها هي دابت واحد شويش. المهم غندير فيها لي شالوت. المهم غير تقلاو لي هادي. غندير شويش نتاع الملحه بيان سور، شويش نتاع لي بزار با بلوس. ما محتاجينش تفاصون نديرو قوط العطريه وداك التخربيق. العطريه في زعما في بلاصتها، وكاين شي مسائل زعما غير هي راه كافيه راسها براسها. غندير الملحه كوم دابيتود. انا كندير الملحه غليظه. تو سكي غافيني واش كتبان ولا ما كتبانش؟ كتبان. تو سكي غافيني ا ايفيتي. غنخليها مسكينه جوج لي بزار. هاد لاصوص هادي كيعجبها لي بزار. غنديرها. J'essaie de faire vite parce que je vais faire le suprême de volaille, le blanc de poulet. On l'appelle suprême de volaille. هادي نورمالمون في 10 مينوت راه كتوجد. ها لي شامبينيون. لي شامبينيون راه الوقت ديالهم. لي شامبينيون بلان لا يسون 2 اورو. كنشريو انا وكغون فري 2 اورو. يعني الواحد يستغلهم ياكلهم، سي سوبر بون. لا خضرين، لا خضرين راه فنين هيا. ها هكا تو لا مانج. فيها الريحه د الغابه ديال الشجر، سي سوبر بون. غنقص شويش باش يطلق بعدا الفقيع، يطلق الماء ديالو. ها الشامبينيون ها هو طلق الماء ديالو. شتيو الخدامين كيتقاتلوا على برا. سبحان الله العظيم، ما كاين غير قتل فيا نقتل فيك. المهم كيفما كان الحال خير من بنادم. نديرو هاد لابغيك. خصني نطلع فيها. سي ميو انكم ديروا العافيه مجهده باش كتولي زعما خاتره لا كريم. تيو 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 تيو. شي با سكيزون لي زوازو لا، ما كاين غير مديبزي وسبحان الله العظيم. وقيلا راه الوقت نتاع نورمالمون وقيلا داروا البيض، والله ما نعرف، ولا كيدابزوا على العشاش، واحد كيجري على واحد. سبحان الله العظيم. ها هي بدات كتعقد. Je finirai la cuisson après. Là maintenant غادي ندير du riz. Le poulet حتى هو باغا نطيبوش دابا. يلا غندير له با. جو في هذاك جو في فيغ لا ماريناد. مازال ما درتهاش. الي سي بون. لا غادي ندير الروز سخونه وهي معليش شويه ديال الزيت با بوكو. جي دو ري بسمتي غادي نديرو مي راه غسلتو ديجا. هادي غندوب هذا. لو ري غادي نديرو زعما تو سامبل. جو فيغ افيك دو كوري افيك دي زيبيس دو ري تاع الهنود. باغياني ولا بويني. المهم كنكتب الحاجه سبحان الله العظيم نكتبها بالفرنساويه ولا بالعربيه ابخي ما كنعرفش شنو كتبت. ها هي قدامي دابا واسيه ترجمها. بيغياني. با على سلامتي. هانا ذوبتهم. ندير الرز. الماء راني سخنتو. غندير الرز هكذا. الوغ جي دي جو ميتر دو كوري اي لي زيبيس بيريان. وي ان بوين لا. وي ان بتي بوين. بيرياني. وي سي بيرياني. لي زيبيس بيرياني. ما كاين مشكل. هنا عندي درت غير ونص نتاع الرز، لان الرز عندنا حنا رجال الفضاء كياكلوه حتى يتقلى. هي الاولى باش كنلبسوا الرز باش كيدخل داك ليدام كيدخل في الحبه نتاع الرز.
المهم حنا هنايا كنعاود باش كنسمع وصافي راه جو سي با سي سي فري او با. ان توكا غندير فيه لي زيبيس، ندير بعدا مليحه هي الاولى كوم جي دي توجور دو سيل غري سيل دو مير نون رافيني. نستعملو السكر الابيض المهم في الكاطو داكشي، مي سي اون بو ايفيتي اون بو ايفيتي. ها هو هاد لي زيبيس برياني دو كوري. يا سلام يا سلام، الريحه ديالو كتقول لك هيا بنا فالمسافر. يلا يلا صافي. دابا غادي نزيد الماء. دابا الرز هذا غادي نديرو بحال كندير دو غي بيلاف، كيف الطريقه كيف الرز هكذا تيجي مزيون خير من الرز اللي كيدار في الماء. انا غندير جوج ديال الغرارف هكذا، وراني هبطت فريمون مي لو مينيموم وشو. ها هو ملي نديرو الماء وداكشي ديرو اتونسيون، راك شفتو كيفاش كيبقى يدير خطير، بقاش كندير عليه الماء طايب. ان توكا انا غادي نحيدو من هنا بعدا، غادي شونجي البلاص، جي مي سور 2 وغادي نخليه 15 مينوت. فوالا انا درتو هنايا غيطيب ترانكيلمون، نقصت درت عليه جوج وغنخليه يطيب على خاطرو. غادي نغطيه 15 دقيقه ما غاديش نحركو صافي حتى كيبقى يدير داك الشويكات. ها الروز ديالي ها هو راه خليته المهم يطيب على خاطرو. لا جو فيغ اون بتيت سالاد افيك الخيار، الي سوبر بون غزاله الكذب على الله حرن. اش غادي نقول لكم، كتبرد على القلب، ولا سيما دابا حنا عندنا واحد الجو. اش غنقول لكم، نورمالمون خصنا نديرو البصاره والعدس واللوبيه، الشتا والبرد بريف معليش. الوغ عندي نص خياره، ما غنديرش كتر، يعني الا بغيت نديرها خصها دار وتنكل فخيش. سا سيغ غيان ديري خياره قداش ابري سا ديبون شحال ديال الناس شحال غادي ياكلوها باش دار كتنكل. السلام عليكم الله يهنيكم. الوغ موا جي بخي نص خياره، جي ان ياورت ناتور سي دو ياورت غريك ولا دو ياورت بغاسي، فو بروند سا. عندي الملحه لي بزار، جو ميتر دو مولان سي ميو. وعندي الطحينه، وعندي واحد شويش نتاع جيت سيترون. ها الخيار غادي نطحنو دابا. هنا طحنتها يفو لا فيغ بحال هاد الطحانه، هاد الكراطه هادي ولا كيسميوها باش كيبقاو دي مورسو هكذا. ما تطحنش في الروبو ولا يفو با الغابي زعما في الروبو ولا شي حاجه، سينو غيطحنوا، خص يبقاو مرصويات هكذا. لا غادي ندير الملحه باش الخيار يزيد يطلق لي الماء، باسكو ملي غيطلق الماء قبل ما ندير لي ياغورت وداكشي ولي بزار والطحينه وداكشي خصني نعصرو من الماء. المهم انا غندير فيه مليحه، غادي نخلطو، غادي نديرو في الشبكه، غادي يقطر على خاطرو. انا دابا درت فيه المليحه، خليتها قطرتو مزيان. شوف شحال ديال الماء كيتحين منه، شوف كوميم. فوالا غادي نربط التفصيل، غادي ندير دانون. ما يجيكمش بيزار والله الا بنين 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 رافريشيسون. وهي قطيره ديال الحامض ما غنكثرش. فوالا ان بتي بو طحينه. انا درت الطحينه، غندير لي بزار، الملحه ديجا راه درناها با بزوان صافي. وهذا الشيء خصو يتخلط. ها انا خلطت مزيان. لا غنديرها هنا حتى حاجه ما تبقى. خلينا نذوقوا هاد الميرفي. moi j'adore cette salade. الي بسم الله، الي بسم الله بعدا نذوق. يمكنش ما نذوقش هاد الشلاضه هادي، راه بسم الله. elle est fraîche غزاله. je vais la mettre dans le frigo. عجيبه لذيذه. ها الروز حليت عليه ديجا، مي فوالا نحل كوميم. جو مونطر جوست كومون يلي واش كي داير. ها فروق شوف الحبيبات ديالو كي محلولين. فوالا انا السوبريم دو فولاي دابا غادي نطيبو. دايره هي المقله باسكو فو سيزير، يعني كتحطيها ما كتقيسيهاش حتى كطيب، هي كتقلع على راسها. كونت لي كاراميليزي لا فيوند كو سوا دو بوف دو فو ولا الدجاج سي باغي، خص تقلع على راسها. سي بور سا سي ميو بور سيزير لا فيوند il faut de l'inox.
الطيفال كتطلق ما كالسيزي با ديجا لان ما كتطلعش لا تمبيراتور عاليه، غادي تطلق الماء. حنا ما باغيينش الماء يتطلق، خص داكشي يتحمر، ولكن لو جو يبقى يتطلق مي ابخي كونت اون لو ليس زعما كيبقى يرتاح بلا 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 بلا. بغيف عندي انا هادو يسون ايبي هنايا، شفتهم زويونين هادو الاناكس تاع طيفال الله يعمرها. ها لي سوبريم دو فولاي ديالي انا درت فيهم درت فيهم التحميره فومي، درت فيهم الزعتر، الملحه خلاص، لي بزار حليتهم هكذا، وشويش نتاع الزيت باش تعرفوا بانها راه سخونه المقله. كديروا لها الماء هكذا، شتا دوك الكرات نتاع الماء هكذا، ها شتي، ها دير بحال ليبي، شي با سي اون فوا، شتي كي كيدير بحال ليبي. غنعاود فوالا ها كرات، فوايي سا فو دير لا تمبيراتور اكسيلون، يعني نقدر ندير اللحم. دابا اللحم غادي نديرو مي جو توش بلو، يعني غادي نحط لي دو سوبريم غنديرهم هكذا، بارك الله ما شاء الله، ايش توش بلو. هذا بعدا ما خصهمش كيفاه maintenant غادي نقلبهم نورمالمون ils doivent se décoller tout seuls, voilà et voilà. ولا الا قصتوهم غادي لا ما غاديش نقلع هذه، غادي نخليها مازال فوايي. الا مشيتو تقلعتوها كتقلعوا اللحم. ها هي غنقلب هذه دابا ديجا، ها اللحم بدات كتبيض هنا، يعني راه الطياب طلع فوايي، شوفي تقلعات بوحدها. ملي كديروا لها هكذا راه كتفرق بوحدها، لا ما تبقاو هي كتحمر تقلب. دابا ما هذه دابا راه لاصقه ما نقدرش نحيدها، ملي غادي تحمر غادي تقلع بوحدها، غادي نقلع هذه نحيد هذيك الساعه. ها هي الغديوه دو ها هو امبيكابل. عندك لا صوص لا صوص او شامبينيون، سوبريم دو فولاي قطعتو سي نورمال باسكو تبارك الله كبير وحنا كوميم اوني بلو نومبرو كسا. المهم الشليضه ديالنا هي يا سلام، ما يجبركم الله سي كومبليكي. ساعه المكانه هادشي يدار. هذه عندها 5 مينوت هي وجدات، هذا عنده 15 دقيقه كتقليه. المهم اون تو عندك 20 مينوت، هذه عندك 10 ديال الدقائق، 5 مينوت 5 مينوت. الا بغيتي ديريها غليظه وتخليها بيان مويلوز خليها، الا بغيتي رقيقه المهم قطعي على جوج. لا ماريناد امبيكابل. جي غوتي البولي إلي ديليسيو، لا صوص ديال هذا ديليسيوز. الروز ما نعاود لكمش الفن ديالهم. بغيف ها هي الزليفه ديالنا، هذه هي باش غادي نصور وندير التصويره. سينو غادي نجيب الطباصل من لهيه، غادي نحط طلق طق طق طق، بسم الله توكلنا على الله. الطحين والماكله ما كاينه شي كي لعبوا الريح، هذه سي جوست بور لا فوتو. بريف السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، et je vous dis à très très bientôt.